السلام عليكم، ازيكم؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وكويسين. كل سنه وانتم طيبين وعيد اضحى سعيد علينا جميعا. النهارده ان شاء الله هنشتغل مع بعض خروف بطريقه سهله وبسيطه. تعالوا نشوف هنعمله ازاي مع بعض. كل اللي هنحتاجه بواقي خيط من عندنا، وهشتغل على فتلتين، وهستخدم ابره مقاس 4 مليمتر. تعالوا نشوف هنعملها ازاي مع بعض. اول حاجه هنعملها نعمل جسم الخروف. اول حاجه هنعمل العقده السحريه. هرتفع سلسله اثبت بيها الشغل بتاعي. هسحب الطرف بالشكل ده واخد لفه على الابره، وهاجي هنا اسحب الخيط. ادي لفه 2 3 4 5، وهطلع منهم مرة واحدة. هرتفع سلسلة وهاخد لفة على الإبرة، وهاجي هنا أسحب الخيط بنفس الطريقة اللي بدأنا بيها في الأول. 2 3 4 5، واسحب الخيط منهم كلهم واقفل بسلسلة. هبدأ اضيق دي شوية كده. انا هشتغل هنا 6 بف، يعني انا كده اشتغلت 2، هشتغل كمان 4. ادي 1 2 3 4 5، وهطلع منهم مرة واحدة وارتفاع سلسلة. ادي 1 2 3 4 5، وهطلع منهم مرة واحدة وارتفاع سلسلة. هشتغل كمان 2 وارجع له. انا اشتغلت 6. هاجي دلوقتي اسحب طرف الخيط شايفين اول سلسلة عملناها عند اول غرزة بف. هاجي كده واقفل فيها منزلقة، وهاجي السلسلة اللي بعديها واقفل منزلقة، وهرتفع سلسلة وهرفع الخيط واخد لفة على الإبرة، وهاجي هنا عند السلسلة دي في الفراغ. شايفين بين غرزة البف دي وغرزة البف في فراغ. هاجي هنا هشتغل 2 غرزة بف في نفس المكان. ادي لفة 2 3 4 5، واطلع منهم مرة واحدة وارتفع سلسلة، وهرجع تاني في نفس المكان. هاخد لفة على الإبرة وهرجع لنفس المكان اشتغل غرزة بف مكونة من 5 لفات. ادي 1 2 3 4 5، وهطلع منهم مرة واحدة وارتفع سلسلة. هاجي هنا في غرزة البف التانية، هاخد لفة على الإبرة وهاجي عند غرزة البف
واسحب، ادي لفة 2 3 4 5 وهطلع منهم مرة واحدة وارتفاع سلسلة، وهيجي في نفس المكان تاني اشتغل غرزة بف. وارتفاع سلسلة، هاجي هنا بين غرزة البف وغرزة البف واشتغل 2 غرزة بف، وبين الفراغ ده والفراغ ده شايفين هنا وهنا وهنا. ده شكلها بعد ما خلصت الراوند ده. دلوقتي هنبدأ نقفل في اول سلسلة منزلقة، والسلسلة اللي بعديها هنقفل منزلقة، وهرتفع سلسلة، وهنا هنبدأ نعمل غرزة البف. هنشتغل في كل فراغ يقابلني غرزة بف. هسحب الخيط بالشكل ده واخد لفة على الإبرة، وهاجي هنا اسحب الخيط، ادي 1 2 3 4 5 واطلع منهم مرة واحدة وارتفع سلسلة، وهاجي هنا في الفراغ التاني، هاجي الفراغ اخد لفة على الابرة، وهاجي في الفراغ اسحب الخيط، ادي لفة 2 3 4 5 وهطلع منهم مرة واحدة وارتفاع سلسلة، وهاجي هنا في الفراغ اشتغل كمان غرزة البف. في كل فراغ يقابلني هشتغل غرزة بف. وارتفاع سلسلة، هاجي دلوقتي بصوا ده شكل القطعة بتاعتي. هاجي دلوقتي اقلب القطعة بالشكل ده. لازم لما اجي اعد غرز البف بتاعتي هلاقيها 12. هاجي دلوقتي اقفل منزلقة، وهيجي في اول فراغ يقابلني هقفل منزلقة وارتفع سلسلة واسحب الخيط واخد لفة على الابرة، وهاجي هنا في الفراغ ده
اشتغل غرزة بف، والفراغ ده اشتغل غرزة بف، والفراغ ده اشتغل غرزة بف. هشتغل كمان 4 سطور وهرجع لكم. انا كده اشتغلت ال4 سطور، ادي 1 2 3 4. هاجي دلوقتي وهقفل منزلقة. هاجي دلوقتي هنا في اول فراغ يقابلني هشتغل المنزلقة عادي وارتفع سلسلة وبسحب الخيط بالشكل ده، وهنشتغل اول غرزة بف في اول فراغ. ادي 1 2 3 4 5، وهطلع منهم مرة واحدة وارتفع سلسلة. الفراغ التاني بقى هنشتغل فيه منزلقة. الفراغ اللي بعديه هنشتغل فيه غرزة بف. ادي 1 2 3 4 5، وهطلع منهم مرة واحدة وارتفع سلسلة. واللي بعديها هشتغل منزلقة، واللي بعديها هشتغل غرزة بف وارتفع سلسلة، واللي بعديها اشتغل غرزة منزلقة. هاجي هنا دلوقتي اخر حاجة هشتغل منزلقة، وهاجي هنا عند اول سلسلة واشتغل منزلقة، وهسحب الخيط بالشكل ده، وهنبدأ نقص الخيط. طبعا كلنا بنكون عندنا بواقي خيط زي دي بالظبط كده. هنبدأ نحشي جسم الخروف بتاعنا بيها. لو عندنا فايبر تمام، ما عندناش هنستخدم البواقي الخيوط بتاعتنا. ده بقى شكلها. طرف الخيط اللي احنا سيبناه دوت هنحطه في ابرة تنظيف. هنيجي دلوقتي تحت السلسلة بتاعت غرزة البف دلوقتي عند اول غرزة بف، وهدخل بنفس الطريقة وغرزة البف التانية وغرزة البف التالتة وغرزة البف الرابعة وغرزة البف الخامسة وغرزة البف السادسة. وهنبدأ نسحب طرف الخيط ونقفل جسم الخروف بتاعنا. انا ببدأ اثبت الخيط بتاعي بنفس الطريقة وهقص الخيط.
كده اتكون معانا جسم الخروف. دلوقتي هنبدأ نعمل الرجل مع بعض. اول حاجة نعمل العقدة السحرية بارتفاع سلسلة، وهاجي هنا اشتغل 6 غرز حشو. ادي 1 2 3 4 5 6، وهبدأ اقفل الدايرة السحرية بتاعتي، وهاجي هنا عند اول غرزة حشو وهقفل منزلقة. هرتفع سلسلة وهاجي في نفس المكان تاني وهشتغل اول غرزة حشو، والغرزة اللي بعديها غرزة حشو، واللي بعديها غرزة حشو، واللي بعديها غرزة حشو. دي غرزة المنزلقة ما بنشتغلش فيها، ودي غرزة الارتفاع اللي بنرتفعها. هاجي دلوقتي اقفل منزلقة تحت اول غرزة حشو، وارتفع سلسلة، وهرجع لنفس المكان تاني اشتغل غرزة حشو، واللي بعديها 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 غرزة حشو. هاجي في اول واحدة واشتغل غرزة منزلقة، احنا بس هنشتغل اول سطر غرز حشو 6، ونشتغل فيهم كمان سطرين غرز حشو، كده 3 سطور. هنرتفع سلسلة. شايفين الحلقة الأمامية بتاعة الغرزة؟ هسحب الخيط، والحلقة الأمامية للغرزة اللي بعديها واسحب الخيط، وهطلع من الحلقتين، والحلقة اللي بعديها اطلع من الغرزة، والحلقة اللي بعديها اطلع من الغرزة. يبقى معايا 3 حلقات هطلع منهم مرة واحدة. هاجي اللي بعديها اتفضل معايا اخر 2، شايفين الطرف ده؟ هنبدأ ندخله جوه كده، اي بواقي خيط عندنا هنبدأ نحشي برضو نفس النظام الرجل. هبدأ اقص الخيط، بس هسيب مسافة شوية من الخيط بتاعي عشان هحتاجه. هبدأ اسحب طرف الخيط ده كده،
وهاجي هنا عند الحرف الفي وابدأ اسحب الخيط وانزل بالخيط لتحت بنفس الطريقة، وارجع تاني لفوق بنفس الشكل. وكده تكون معانا اول رجل. انا اشتغلت كمان 3 كده بقى 4. انا ليه سايبه الخيط ده؟ الخيط ده انا هخيط بيه في جسم الخروف بتاعي. دلوقتي هنعمل راس الخروف مع بعض. فاكرين اول حاجه عملنا العقده السحريه وبعد كده اشتغلنا 6 غرز بف. نفس النظام هنعمل ال6 دول تاني. دلوقتي اول حاجه هنعمل العقده السحريه، هنثبت الشغل بتاعنا، هنرتفع سلسله وهنسحب الخيط بنفس الطريقه وهياخد لفه، واجي هنا في الفراغ اسحب الخيط. ادي 1 2 3 4 5 وهطلع منهم مرة واحدة وارتفع سلسلة، هاخد لفة على الابرة وارجع لنفس الفراغ تاني. ادي 1 2 3 4 5 وهطلع منهم مرة واحدة وارتفع سلسلة. هفضل شغالة بنفس الطريقة، هشتغل كمان 4 غرز بف، كده يكون معايا 6. انا كده بقى معايا 6. ادي 1 2 3 4 5 6. هاجي هنا عند اول سلسلة وهقفل منزلقة وهقص الخيط بتاعي. انا دلوقتي هشتغل على الظهر، هسحب طرف الخيط ده لجوه. شايفين الطرف ده؟ نبدأ نربطه مع الطرف ده كده. ده شكلها. هاجي دلوقتي بقى هجيب الخيط بتاعي اللي هو اللون التاني. شايفين بين كل غرزة بف وغرزة بف في فراغ. انا هشتغل في الفراغ ده. هاجي دلوقتي في اي فراغ هسحب الخيط، هنثبت الشغل بتاعنا بسلسلة، هرجع لنفس المكان تاني واسحب الخيط واشتغل غرزة حشو، وفي نفس المكان تاني هشتغل غرزة حشو. هاجي الفراغ التاني اللي بعد كده معايا الطرف ده، هسحب الخيط، هشتغل 2 غرزة حشو في نفس المكان. في كل فراغ هيقابلني هشتغل 2 غرزة حشو. لو جينا عديناهم في الاخر المفروض يطلعوا معانا 12 غرزة حشو. ادي 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. هاجي بقى دلوقتي هاجي عند اول غرزة حشو عملتها وهقفل منزلقة
وارتفع سلسلة وارجع لنفس المكان تاني واشتغل غرزة حشو. واللي بعديها غرزة حشو، واللي بعديها غرزة حشو. هنفضل شغالين غرز حشو بدون اي تزايد، فوق كل غرزة حشو غرزة حشو. انا اشتغلت كمان سطرين غرزة الحشو بدون اي تزايد. هاجي دلوقتي اقفل بمنزلقة، هرتفع سلسلة. هاجي دلوقتي بقى اشتغل تناقص. التناقص هيكون في الحلقة الامامية. هسحب الحلقة وهاجي الغرزة اللي بعديها اسحب حلقة. معايا 3 حلقات هطلع منهم مرة واحدة. هاجي الغرزة اللي بعديها اسحب حلقة، والغرزة اللي بعديها اسحب حلقة. معايا 3 حلقات هطلع منهم مرة واحدة. هاجي بقى دلوقتي اجيب الخيط، ابدأ احشي الراس بتاعتي. هاجي بقى اسحب الخيط وهقص طرف طويل شوية. هقفل الدايرة بتاعتي ازاي؟ هجيب ابرة التنظيف وهاجي هنا، شايفين اول غرزة تناقص عملناها، وتاني غرزة تناقص، وتالت غرزة تناقص، وهبدأ اقفل الدايرة بتاعتي وابدأ بقى اثبت الخيط بتاعي. ده شكل الراس بتاعتي. هاجي دلوقتي هاجي كده ادخل بالابرة في نفس المكان، بس هطلع كده وهاجي ادخل، شايفين، بنفس الطريقة واسحب الخيط. ده اللي هنحط فيه العين بتاعتنا. وهاجي هنا في المكان وده العين التانية، وهبدأ بقى انزل كده واقص الخيط بتاعي. وده شكل الراس بتاعي، ده شكلها بعد ما ركبت العين. دلوقتي هنعمل الودان بتاعة الخروف. هنعمل العقدة السحرية. هرتفع سلسلة، هشتغل هنا 4 غرز حشو. ادي 1 2
3 4 وهسحب طرف الخيط اقفل الدايرة بتاعتي، وهاجي هنا عند اول غرزة حشو وهشتغل منزلقة وارتفاع سلسلة، وهرجع تاني لنفس المكان اللي قفلت فيه منزلقة وهشتغل غرزة حشو، واللي بعديها غرزة حشو، واللي بعديها غرزة حشو، واللي بعديها غرزة حشو. هاجي دلوقتي بقى اقفل بمنزلقة وارتفاع سلسلة، وهرجع اشتغل في نفس المكان غرزة حشو، واشتغل في كل غرزة غرزة حشو. ده شكلها بقى. هو بس هنشتغل سطرين غرزة حشو وهنبدأ نقص الخيط، وهقص الطرف الطويل ده وهسحب الخيط وهجيب ابرة التنظيف بتاعتي وما نقصش الطرف ده عشان ده هنقفل بيه. كده معايا 4 رجول والاتنين ودان والراس وجسم الخروف. تعالوا نقفلها مع بعض. دلوقتي هنركب الودن مع بعض. انا ركبت واحدة وهركب التانية معاكم. هاجي دلوقتي تحت، شايفين الحلقتين الحشو، وهسحب الخيط بتاعي وهدخل كده في بتاعة الودن بتاعتي اللي انا عاملاها. ده بيكون شكلها، وهبدأ اقص الخيط بتاعي. انا لزقتهم فلقيت ان الخيط مش هينفع ان انا اخيطه، فلزقتهم بالشمع. هاجي دي بقى كده قدام دي بالظبط واروح لزقاها كده. ده بقى شكلها. وهنلزق الراس بنفس الطريقة. انا حطيت الشمع وهاجي هنا كده وادوس جامد كده. ده شكله، ده شكله. انا عملت دي زي ما عملت الودان بالظبط.
يا رب الفيديو يكون عجبكم، وما تنسوش الاشتراك في القناه وتفعيل زر الجرس ليصلكوا كل جديد. لو في اي استفسار في حاجه انا معاكم في الكومنتات. السلام عليكم.